صلى عليك الله يا خير الورى، تعدد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهره. نفديك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. صلى عليك الله في عليائه، ما صح داع للأذان وكبرا. اللهم من علينا بعمرة قريبة، ولا تمتنا إلا وقد رزقتنا عمرة مقبولة وزيارة لمسجد نبيك الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم غالياتي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير، وإن شاء الله la vidéo نتاعي هذه تلقاكم في أحسن الأحوال. كما وعدتكم راني رجعت لكم بالجزء الثاني نتاع تحضيرات رجوع زوجي من العمرة. كما شفتوا الجزء الأول كنت درت لكم تحضيرات نتاع الحلويات اللي كنت درتهم اللي نستقبل بهم ضيافي كي يجي الزوج تاعي وعجوزتي من العمرة. اليوم راح ندير لكم التكملة. الفيديو تاع اليوم فيه ثاني بزاف حاجات، فيه افكار. درت لكم كيفاش وجدت الطاولة نتاع القهوة، وش وجدت فطور قبل ما يجي الزوج تاعي. كما تعرفوا يروحوا ليه للمطار العائلة الصغيرة، يعني ماشي كامل الناس. نروحوا نجيبوه من المطار، كي يجوا يلقاو الفطور واجد. درت يعني حاجة خفيفة، وتاني كي يجوني الضياف. اول حاجة بديت لكم بها هاد السيدة ولا الانسة، كنت رحت شريت من عندها الملابس اللي استقبلت بهم الزوج نتاعي. حبيت يشوفني بحله جميلة، يعني رحت لهاد ال magasin تاع شيك دونور، هادي جاي في المحمدية مول، محمدية مول في باب الزوار. كما راكم تشوفوا المتحجبات عندها بزاف انواع وبزاف اشكال نتاع الحجابات، الاسدال، الجلباب، عندها ما شاء الله. وشوفوا الالوان، جميع الالوان رايحين تصيبوهم. يعني الحانوت نتاعها روعه وخدمتها تاني ما شاء الله. يعني انا رحت لعندها انبهرت، انا عرفتها من الانستغرام وحبيت نروح نشوف بعيني. يعني هي ما تلاقيتهاش في الحانوت، لقيت الخدامات، mais كنت حابة نشوفها. يعني واحد كي تشوفي انسان ناجح هكا ويعني صغيرة وعندها طموح وعندها يعني ما شاء الله ما شاء الله، ما عندي ما نهدر فوق هذه الكلمة. وراكم تشوفوا بعينيكم. حبيت نصور لكم شوية تشوفوا، بالكش وحده تحب هكا تروح تشري ولا. ومن بعد مور هذا الفيديو نصور لكم واش شريت انايا وقولوا لي رايكم. شوفوا جميع الانواع فيهم les couleurs كيما تحبوا نتوما، الوان صيفية، الوان شتوية، ربيعيه، يعني ما شاء الله. شوفوا صورت لكم اللي نقدر، parce que كان الغاشي شوية في الحانوت، هو صغير شوية ما لقيتش كامل كيفاش نصور. المهم ما حبيتش نخليها في خاطري وفي خاطر متتبعاتي، بلا كاين اللي تبعوني يحبوا هكا يلبسوا كيما انايا. وريت لكم من شريت انايا، وباذن الله باذن الله ماشي هذه هي اول مرة راح نشري من عندها. هذه هي اول مرة يعني انا رحت لعندها، ما كنتش نشري منها، كنت نشري من عند مسلمة ستور ثاني ما شاء الله، جاي في براقي، جاي خلف مور المول، براقي مول، جاي موراح مسلمة ستور. عندها تاني انستغرام، ديروا مسلمة ستور يخرج لكم. وهذه حبيت كي شفت عندها يعني ما عندهمش نفس les modèles نتاع الحجابات ولا تاع الجلباب ولا الاستال، ماشي كامل كيف كيف، كل وحده عندها les modèles نتاعها. يعني حبيت نبدل شوية. بصح في زوج ما شاء الله، يعني ما راحش نبدلهم. شوفوا عجبوني هادو les vestes اللي تلبسوا فوق الجلباب، هايلين هايلين. انا هذه المرة ما شريتش، كانت مازالت شوية ما كاش الشتا، دوكا كي جات الشتا باذن الله نروح نشري وحده. عجبوني بزاف بزاف، هايلين. كي تلبسيها تجي انيقه فوق الجلباب. هنايا كنت شريت من عندها حجاب واسدال كما راكم تشوفوا. هاي ليك يعني اللي حب يدير، دوك نوري لكم la carte تاعها مليح مليح، اللي حب يدير capture باش تتواصلوا معاها. ونقول ونعاود، نقول ونعاود، نقول ونعاود، ماشي اشهار هذا، ماشي اشهار. شوفوا الواجهة تاع ال magasin تاعها شحال شابه، شحال يعجبني هذا style، تحسي روحك راكي في باري. شوفوا même التنسيق تاع الالوان، تعرف كيفاش تنسق، يعني ما شاء الله. نتمنى نكون فدتكم. شوفوا لي واش شريت انايا. شريت هذا marron chocolat. قولوا لي اذا عجبكم الموديل ولا لا. لا ما نقدرش نصور لكم روحي كامل، صورت لكم هكذا. وشريت هذه تاني ال basket، ما كنتش صورت لكم والله. هذاك نهار ديت بنتي صغيرة معايا، هبلتني هبلتني، ما خلتنيش كامل لا نصور لا نشري في غرضي، بكات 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 بكات. كيما كنت نصور لكم في الحانوت، كنت رفدتها في يدي ونصور لكم من جهة. هامليك قولوا لي. شريت الاسدال، شريته هو والستار تاعو clair على la couleur تاع الحجاب. وهاي ليك ال basket، وقولوا لي رايكم. ان شاء الله يكون الذوق تاعي يعجبكم. انا نحب هكا نمد لكم افكار. كاين اخوات يقولوا لي باللي الذوق تاعك يعجبنا. كاين واحد الاخوات كانوا كيروحوا للحانوت يشرو كش حاجه، نحييهم من هذا المنبر، والله نسيت اسماواتهم، كاين بزاف. تروح تشري كش ما حاجة تبدا تصور لي وتبعث لي في الماسنجر وتقول لي اعطي لي رايك، وراهي الحاجة اللي نشريها وراهي الحاجة اللي شابه. يعني نشكرهم بزاف على الثقة تاعهم فيا ونقول لهم يعطيكم الصحة. والله نحس بواحد الفرحة في قلبي كي نشوف هكا ناس دايرين فيا ثقة لهذه الدرجة. شوفوا هاي ليك هذه l'emballage تاعها، صراحة عجبتني، كرفصوها لي بناتي. وهاي ليك la carte تاعها، ديروا capture عليها بالك تحبوا تشرو من عندها ولا. واسمها شيك دونور. كي تروحوا لانستغرام ديروا شيك دونور، فيسبوك، تيك توك، كامل هكا عندها شيك دونور brand هكذا، clothes brand هكا مكتوبة. هاوليك ان شاء الله يعجبكم واش شريت، وان شاء الله تستفادوا يعني. وهنا رحت نوجد في هدية، وجدتها في الليل، زعما غدوه من داك جاي الزوج نتاعي، وجدتها في الليل كما راكم تشوفوا باش ننقص على روحي. يعني شتو وحده وحدها لازم تنقص على روحها. كما راكم تشوفوا وجدتها في الليل، ومن بعد وصورت لكم وغطيتهم كامل، غطيتهم بالفيلم هكا باش ما يبسوليش، وتهنيت من الطابله نتاعي نتاع القهوة باش كي يجوا ضيافي يصيبوا كلش واجد، وانا ما نطيحش في يعني ما يكونش عندي الوقت ونزرب روحي. وكما على بالكم انا لازم نصور لكم، لازم يكون عندي وقت، وما نحبش انايا كي يجوا عندي ضياف نصور، يعني ما نحب نحرج حتى واحد، نحب نخليهم براحتهم ونحب نعيش اللحظة. نحب نصور لكم قبل، يعني نتوما راح تستفادوا مني الافكار، والافكار راح تديوها، ماشي لازم نصور ضيافي كيفاش ولا ما نحبش هكاك، ونحب نعيش معاهم اللحظة. كي يجوني الضياف ولا كاش مناسبة في داري ولا كاش حاجة نحب نعيشها معاهم، يعني نصور لكم قبل ومن بعد نقعد مع ضيافي نقصر ولا. وثاني ما نحبش نحرجهم، بالك كاين اللي ما يحبش، بالك وحتى انا ما نحبش نصور، ما نحبش نحرج روحي قدام الناس. كيما راكم تشوفوا وجدت كامل الحلوة اللي درتها، كنت وريتها لكم قبل. درت كعكات تاع السبحة باللون الاحمر كما راكم تشوفوا، البقلاوه. سلطانة المايدة، ودرت نوعين من صابلي تاع شوكولا. هذه les amandines دارتها لي مرت سلفي، والاخرى تاع عمره مقبولة اللي فيها ال motif من الفوق ثاني دارتها لي مرت سلفي واحدة اخرى. يعطيكم الصحة، نقول لهم من هذا المنبر العاقبة لزواجكم ان شاء الله ونخلفها لكم. هنايا غدوه من داك الصباح نط مع الفجر. هذه راني ندوزن هنايا في الليل، دوزنت هذا الدجاج في الليل تاع الشخشوخه. راني دايرت لكم شخشوخه بالتفصيل من قبل، نحطها لكم في صندوق الوصف. الوصفة درت الدجاج، درت له التوابل، طماطم تاع الحب رحيتها، طماطم مصبره، درت شوية سمن وخلطتهم مليح باش يتشرب هذاك الدجاج. درتهم في les boîtes كيما راكم تشوفوا، غلقت عليهم ودرتهم في الثلاجة. هنا نط على 5 تاع الصباح باش نوجد فطوري، وجدته كامل وغطيته وخليته ورحت نستقبل الزوج نتاعي مع حجوزتي. كيما راكم تشوفوا هنا دوزنتو راني نقلي فيه، شوفوا قليتو تقريبا حتى قريب طاب هذاك الدجاج. كيما راكم تشوفوا قسمتو على زوج، درت الصدر مع هذاك الفخذ اللي يجي من الجهة الفوقانيه مع بعض parce que ما يطولوا في الطياب، ودرت les cuisses مع الجناحتين درتهم في la cocotte واحدة اخرى باش ما يفوتهمش الطياب. كيما راكم تشوفوا قليت مليح، من بعد مرقت. شوفوا كي تشوفوا هذاك الوجه جاكم من الفوق عرفوا باللي راكم في الطريق الصحيح. ان شاء الله يعجبكم واش راني ندير لكم، وان شاء الله تستفادوا وما تملوش من الفيديوهات تاوعي. كيما راكم تشوفوا هنا مرقت في زوج القدور تاوعي وغلقت عليهم وخليتهم يطيبوا. من جهة اخرى رحت نفور في الشخشوخه نتاعي. كيما دائما نقول لكم هذه الشخشوخه نشريها. شوفوا كاين واحد ال boucherie يبيع هاد الشخشوخه والرشته، يبيعهم هايلين ما شاء الله. انا ما عنديش الوقت باش، ما كانش عندي الوقت même pas باش نخدم الشخشوخه، شريتها واجدة. ولا راكم حابين نخدم لكم شخشوخه يعني بالتفصيل من الالف الى الزاد، من الالف الى الياء عفوا، قولوا لي نديرها لكم، ماشي مشكل، من عيوني. غالي والطلب رخيص. كما راكم تشوفوا فورتها فوق المرقه باش تعطي لي بنه. وهنا كما راكم تشوفوا ضفت الخضرة بعد ما طاب الدجاج نحيته، ضفت الخضرة حب حب هكاك باش نزين بها تجيني منظر راقي. ومن بعد ما طابت الخضرة ضفت الحميصه تاعي طايبه، والراس تاع الحار كيما راكم تشوفوا يعطيها بنه. هادو درتهم غلفت فيهم الدجاج. راح لي المقطع كيفاش كنت نغلف فيه، درت papier cuisson، papier aluminium وغلفته وحطيته باش نصيبو مازالو سخون باش ما يبردش. وهنا بعد ما كملت طاب كلش المرقه، وهاي لي كيفاش زينت القصعه نتاعي. درت زوج نتاع شخشوخه كيما راكم تشوفوا، وجدتهم ودرت البيض المغلي، درت الخضار من الفوق، ودرت راس حار من الفوق، سلطة، ودرت فلفل مشوي، فلفل طرشي يعني ماشي حار. شوفوا يعني جات ما شاء الله المرقة. إن شاء الله تكون عجبت ضيافي، وإن شاء الله تكون صدقة مقبولة إن شاء الله، وربي يتقبل من الزوج تاعي وعجوزتي، وربي يرزقنا إن شاء الله عاجلا إن شاء الله زيارة لبيت الله الحرام يا رب، ويفرح كامل قلوبنا وقلوب اللي متمنين يا رب العالمين. هنايا رحت صورت عند سلافاتي والواساتي. شوفوا وحده دارت شخشوخه، يعني تعاوننا كامل كل وحده واش دارت، parce que حنا عندنا كاين اللي ما ياكلش شخشوخه، كاين اللي ما ياكلش الكسكس، يعني كاين اللي دارت الكسكس وكاين اللي دارت شخشوخه. يعطيهم الصحة ان شاء الله في ميزان الحسنات. كيما راكم تشوفوا هنا درت لكم جولة في صالوني بعد ما حطيت الطابله. كاين بزاف قالوا لي ديري لنا جولة في الصالون تاعك. شوفوا خياتي باش نتفاهموا، هذا ماهوش الصالون تاعي، انا الصالون تاعي مازالني نخدم فيه بشوية. هذه chambre عندي درتها صالون مؤقتا ما بيت نكمل الصالون نتاعي، ورايحه نصور لكم طبعا بعد ما نوجد الصالون تاعي نصور لكم كيفاش اخرج. شوفوا اعطوا لي رايكم في الطاولة اللي وجدتها. شوفوا حطيت كلش، الكيسان تاع التاي كلش حطيته. فوق الطابله، القهوه، les thermos، الفناجل، كلش حطيته باش كي يجوني اللي يحب يشرب قهوة يشرب، اللي يحب يشرب التاي يشرب، وحطيت jus تاني اللي يحب يشرب ال jus، يعني كل واحد واش يحب. من بعد باش حطيت الفاكهة تاني. اعطولي رايكم، ان شاء الله يكون اعجبكم الطاولة اللي كنت وجدت باش تدوا افكار، يعني ماشي لازم عمره، ولا اللي عندهم خطوبه، اللي عندهم حفلات نجاح، المهم كاين بزاف عندنا على المناسبات، تدوا افكار ولما لا. هاوليك تاني المسمن حطيته تاني، ما وريت لكمش كيفاش حطيته. ان شاء الله يكون عجبوكم. شوفوا لي البقلاوه. حبيت نهضر في واحد النقطة. كاين بزاف اخوات بعد الفيديو اللي فات سقساوني، قالوا لي السنيوه اللي درتيها تاع 30 على 40 تاع البقلاوه شحال ترفد لك؟ وانا كنت قلت لكم باللي ترفد كيلو فرينه مع كيلو ورطل نتاع مكسرات، من كيلو 400 الى كيلو ورطل نتاع المكسرات، وما سمعتونيش بالك، معليش. شوفوا هنايا كنا بعد ما جاو، شوفوا ما صورت لكمش كيفاش جاو، قلت لكم انا نحب نعيش اللحظة، الله غالب. كنت لاهية نستقبل في الزوج تاعي، ما قدرتش نصور لكم كيفاش جاو هذوك اللحظات، الله غالب سمحوا لي. هنايا كنا جبنا هادو القراعي الصغار تاع ما زمزم وعمرنا فيهم، ودرنا تاني في هادو les sachets تاع العجوه. شوفوا كنت حابة ندير هادوك les étiquettes تاع عمره مقبولة، كيما شفتوا القراعي اللون تاعهم احمر، كيما درت الكعكات تاوعي باللون الاحمر تاع السبحة، ولكن اللي تخدم لي les étiquettes خرجت عليا الطريق. كاين بزاف صوالح كنت حنخدمهم عندها وخرجت عليا الطريق، قلت معليش فيها خير. كنت حابة ندير لكم افكار بصح ما كتبتش، معليش. شوفوا درنا هادو الماء زمزم درناه في القراع مع 3 حبات عجوه في les sachets هادوما، واللي يجيه كاش ضيف هكذايا نمدولو. À part les cadeaux اللي جابوهم لنا ما صورت لكمش، اسمحوا لي والله كنت مرضت وما لقيتش وقت، وجاونا الناس ما قدرتش نحطهم هكا ونصورهم، كل واحد مدينا له حاجته. ان شاء الله كي نروح انايا نصور لكم. مدينا ولا صورت لكم برك باش تدوا فكرة كيفاش درنا ما زمزم مع العجوه ومديناهم للناس. كيما راكم تشوفوا هنا غدوه من داك، بعد ما جاو غدوه من داك درنا فطور ثاني. جاوني ضياف ثاني ودرت فطور، درت رشته. كيما راكم تشوفوا هنا راني نزين فيها من الفوق. هاي لك المرقه نتاعها كيفاش جات. هنا صورت لكم مقتطفات من واش درت كامل، وبعدها تاني جاوني ضياف راح نصور لكم. يعني كانوا كل يوم يجوني ضيوف. هاي لك الطاولة بعد ما كملتها، هنا صورت لكم غير مقتطفات فقط، ما قدرتش نصور بالتفصيل. راكم عارفين كي تكون هكا مناسبة في الدار ويكونوا عندك ضياف، والله ما نقدر نصور كلش بالتفصيل. وزيد ما تزعفوش عليا، شوفوا التليفون تاعي راهو خاسر، راني نصور لكم بالسيف، واذا خسر لي التليفون رايحة نغيب عليكم نهارات. Parce que شوية صعيب في ال réparation تاعو، ان شاء الله ما يخسر ليش. ادعوا. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو نتاع اليوم. استنوني في الوصفات نتاع الحلويات اللي درتهم لكم. تهلاو لي في رواحكم وبقاو على خير ومع السلامة. Bye.